بالنسبة للحلقة 17 من جاسم الحجي من شقق الصالحية، كلهم مواطنين مثقفين وواصلين، وكلهم بال 85% يداومون بالحشد وبالداخلية وبالدفاع، ورواتب ماكو متأخرة، يوم ماكو يوم ماكو، كافي ملخت العالم عمي. بالنسبة للقصد مالهم 7 ملايين عمي، رحمة لوالديكم ما تفهموني من يجيبون 7 ملايين كل سنة وراتب ماكو. وزارة الزراعة وذنيك الوزارات على السنة يوم 27 26 تورقوا لهم كله اصلي من هذا البلوك، وذولا دا يقاتلون وما دا يدافعوا لكم عمي. بالنسبة ذولا الجهات المسؤولة على الصكوك وقعوا سهلوا امرهم عمي، انا مواطنين وعراقيين ترى عمي، يشورون ذولا كفيلك العباس ابو فاضل، دير بالكم لا تلعبون يسرى يمنى. وجاسم حجي هادي الامري قيس الغزالي، هادي الامري قيس الغزالي، يضربهم ضرب هادي الامري، يطعنهم طعن قيس الغزالي. علي بن ابي طالب الا الحلقة الاخيرة بالموصل والا فتشوا شقق الصالحيه رجعوها الى 2,000,003 سهلوا امورهم عمي، كلهم ابطال وبالعشد وياني. جاسم.